انذار الطاعة اللي بيعمله الزوج لزوجته لما بتترك البيت أو منزل الزوجية، هل هو فعلا كافي لعودة الحياة؟ هل هو فعلا كافي للم شمل الأسرة المصرية؟ عايزين نشوف قوة انذار الطاعة في الوجود أو في الواقع اللي احنا عايشين فيه. وهل فعلا المشرع المصري لو هيعدل قانون الأحوال الشخصية هياخد باله من إنذار الطاعة ويعالج أهم مشكلة فيه؟ تعالوا نشوف أهم مشكلة فيه إيه ونبدأ الحلقة بتاعتنا. يلا بينا. السلام عليكم واهلا بيكم من جديد في برنامج كلام قانون. معكم ياسين عبد المنعم. زي ما اتكلمنا في بداية الحلقة عن مدى جدوى انذار الطاعة، وهل فعلا هذا الانذار كفيل لعودة العلاقة الزوجية كما كانت عندما يراسل الزوج زوجته بانذارا للطاعة، هل بالفعل تدخل في طاعته؟ وهل هذا يؤثر على الزوجة إذا لم تمتثل لهذه الطاعة؟ وهل هذا يجعل من الزوج له الحق في أنه تصبح زوجته في عداد الناشزات، أم أن هناك شكلا آخر بيتحول عليه هذا الإنذار من إنذارا للطاعة لشيء جديد؟ وهل فعلا الإنذار ده مقوم للعلاقة الزوجية ولبناء أسرة تواجه متطلبات ومعيشة المجتمع؟ وهل فعلا هذا الإنذار قادر على أنه يجمع شمل الأسرة المصرية؟ خلينا نقرأ نص القانون ونقول ملاحظاتنا كمحامين. وجدنا هذا الإنذار هل هو له جدوى أم لا؟ نص المادة 11 مقرر ثانيا من قانون الأحوال الشخصية والمضافة بالقانون رقم 100 لسنة 1985 بتقول الآتي: إذا امتنعت الزوجة عن طاعة الزوج دون حق توقف نفقة الزوجة من تاريخ الامتناع، وتعتبر ممتنعة دون حق إذا لم تعد لمنزل الزوجية بعد دعوة الزوج إياها للعودة بإعلان على يد محضر لشخصها أو من ينوب عنها، وعليه أن يبين في هذا الإعلان المسكن. وللزوجة أنها تعترض على هذا الإنذار خلال مدة 30 يوم أمام المحكمة الابتدائية من تاريخ هذا الإعلان، وأن تبين في صحيفة الاعتراض الأوجه الشرعية التي تستند إليها في امتناعها عن طاعته، وإلا حكم بعدم قبول اعتراضها. طيب، ده نص القانون اللي كل الأزواج بتلجأ ليه في حالة أن تترك الزوجة منزل الزوجية دون حق. الفكرة بقى اللي احنا عايزين نناقشها مع حضراتكم، أول حاجة إن الزوجة لو ما امتثلتش لطاعة زوجها هي ما تبقاش اسمها ناشز. النشوز ده مش معناه إن هي مش هتتجوز أو تفضل ناشز طول العمر، أو دي مسألة غير صحيحة، واللي بيتكلموا بيها أو بيفتوا فيها من عوام الناس ما لهاش صدى على أرض الواقع. فما فيش حاجة اسمها نشوز يمنعها من الزواج من آخر لا قدر الله إذا حدث طلاق فيما بعد. طيب، الفكرة هنا هو من هذا الإنذار إنها إذا لم تمتثل للطاعة وتدخل في طاعة زوجها بتحرم من الإنفاق عليها من قبل زوجها، ولكن إذا كان لها أبناء فلها أن تطلب وتأخذ نفقة منه. إذا كان لها نفقة عدة أو متعة أو مؤخر صداق بتاخده منها لا قدر الله إذا حصل طلاق للضرر أو طلاق الزوج راح طلقها أو اتفقوا على الطلاق أيا ما كانت الطريقة، ما عدا طبعا دعوى الخلع اللي حضراتكم عارفينها. طيب، إذا إحنا عندنا هنا هو مشكلة وهي تخص نفقة الزوجة فقط. السؤال بقى، بعد ما يتم تنفيذ هذا الإنذار، هل بالفعل هذا الإنذار إذا امتثلت الزوجة له ودخلت في طاعة زوجها، هل هذا كفيل بعودة الحياة والعلاقة الأسرية من جديد؟ في وجهة نظري ومن خلال القضايا اللي احنا بنشتغلها وبنشوفها على أرض الواقع، أن فكرة كلمة الطاعة تأبى النفس أن تمتثل لها. انت نفسك كرجل اذا طلبت من حد يطيعك او حد طلب منك تطيعه بشكل ما بهذه اللفظة او الكلمة،
حضرتك نفسك بتأبى هذه المفردة أو هذا المعنى. وده أنا عايز أنبه لكل الشباب وكل رجال صغير أو كبير، خد بالك من الألفاظ لأنها تؤثر، ومدى تأثير هذه الألفاظ في عودة العلاقة والحياة كما كانت من قبل. إذن الزوجة في حد ذاتها كسيدة أو كامرأة، فكرة إنها تدخل في طاعة زوجها وترجع لمنزل الزوجية باعتبار أنه منزل الطاعة أو مسكن الطاعة، الفكرة نفسها صعبة جدا، ثقيلة على النفوس. طيب أنا بقول لحضراتكم ليه الكلام ده؟ إيه اللي أنا عايز أوصله لكم وأوصله للمشرع المصري، وخاصة وهو شغال هذه الفترة في تعديل قوانين الأحوال الشخصية. ضع في اعتبارك أيها المشرع أن الألفاظ والمعاني والكلمات والمفردات لها تأثير في النفوس، وخاصة إذا كانت هذه النفوس هي نفوس المرأة، هذه النفس الطيبة البسيطة الرقيقة النقية التي لا تستحمل إن حد يقول لها لازم تدخلي في الطاعة. المسألة صعبة جدا على النفس البشرية كلها، ما بالك بقى على المرأة. فإذا أنا بوضح لحضرة المشرع المصري، السادة أعضاء مجلس النواب، انتبهوا أثناء تعديل القوانين وغيروا هذا المسمى، خلوه ما يبقاش إنذار بالطاعة، خلوه يبقى اسمه إنذار للعودة لمسكن الزوجية، خلوه يبقى إنذار يذكر المرأة بالعلاقة اللي نشأت بينها وبين زوجها داخل منزل الزوجية، يذكر المرأة بالأبناء اللي بينها وبين زوجها واللي اتولدوا في منزل الزوجية، يذكر الرجل والمرأة بالرحمة والمودة اللي بينهم وبين بعض، على أساس ترجع وتعود العلاقة الزوجية كما كانت. مش ان زوجة ترجع وحاسه انها داخله تطيع فقط، داخله تنفذ امر بالامتثال للطاعه على اساس لا تحرم من النفقه. المساله صعبه جدا. خلونا واحنا بنعالج هذه القوانين الاجتماعيه جدا ننتبه الى خطوره الكلمات والالفاظ، انها تؤثر تاثيرات سلبيه على الحياه الاجتماعيه بين رجل وامراه حدث بينهم خلاف ايا ما كانت الأسباب التي أدت إلى هذا الخلاف. ولكن عشان نعالج هذا الخلاف لابد من أننا نحسن الألفاظ والكلمات والمفاهيم والمعاني. فلنعتبر هذا الإنذار هو رسول أو سفير يحمل معه رسالة سلام، وليست رسالة تهديد بالحرمان من النفقة إذا لم تمتثل لطاعة زوجها، لأن المسألة ستؤجج الاشتعال داخل المرأة وتحول الإنذار بالطاعة خلال 30 يوم لما تعترض عليه أمام المحكمة الابتدائية إلى دعوى أخرى بالتطليق للضرر أو خلع. إذن أنا بكلم الكلام ده لأن ما شفناش ولا مرة اتعمل فيها إنذار طاعة وامتثلت الزوجة ودخلت في الطاعة، بل بيحصل فورا انفصال كامل، بيحصل شق في جدار العلاقة الزوجية الذي تم بناؤه يعني بالتعب وبالجهد، وكان نتيجة هذا الجدار أن هناك علاقة عاطفة أو حب بتنتهي بمجرد ما بيحصل الإنذار ده أو المشكلة دي. أنا زي ما قلت لكم قبل كده، بالأخص لما هنيجي نتكلم في قوانين الأحوال الشخصية هننتبه للألفاظ والكلمات وحيثيات المواقف اللي هتخلينا نقول وجهة نظر ترتبت واتبنت على الواقع اللي احنا شفناه كمحامين بنشتغل وبنشوف ايه اللي بيحصل لما بيقوم الزوج بإنذار زوجته. وانا عايز اقول له بدل فكرة الإنذار بالطاعة. إذا كانت هي تركت المنزل من حقك لما تيجي تدعوها ادعوها بلطف، بعيدا عن تنفيذ هذه المادة، بعيدا عن تنفيذ القانون الذي أصبح ليس له صدى إلى أنه يخرب البيوت، يهدم البيوت.
البيوت التي كانت عامرة بسبب قوانين لم تراعي العلاقة اللي نشأت بين رجل وامرأة بشكل طيب، كونها ما راعتش العلاقة دي كانت شكلها ايه، وربنا قد ايه قدسها ومجدها ووضع لها معايير واعتبارات. كل ده بيوصلنا لهدم البيوت اللي احنا اصبحنا كلنا بنعاني منه، وبيعاني منه الجيل الجديد او المستقبل الجديد وهم الابناء. مش عايز اطول عليكم، اتمنى ان المشرع المصري ينتبه الى حقيقة ومرامي الالفاظ الى اي مدى تأخذنا. اشكركم واشوفكم على كل خير، ومع السلامة.